مساء الخير عليكم عرب اليوتيوب. هذه نص ساعة راني قاعد هنا في الحشيش نقارع وين تنجم ندير فيديو. الجار جاته اليوم يدير tondeuse à gazon، قال لك كاع جاتهم كاع الحومة ناضو. ما نعرف. En plus هايشه راه خازنه في الحشيش، ما على باليش تاهي هايشه كبيرة كيلو minimum. انا نحس بها تلعب هنايا وما على باليش تاهي. غنولي لكم. ما نعرف. الحشيش كان يزغد الساعة الله اعلم. الله يسلكنا وصاي. قرا له يكمل هذا الزماره تاعهم ندير فيديو.